بوب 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 2-0 بقيادة السكيتيوي. ها بغيت نقول لكم الدراري قبل ما نهضروا في هذا الماتش هذا، اول حاجة كي جاتكم كتمه واعرة ديال ابراهيم دياز، وابراهيم دياز لاعب عزيز علينا، حكيمي خلاص القمه capitano. اليوم مقابله واعرة مهمة، 2-0 ربحنا في اول مقابله في هذا الشان هذا، وجينا حنا الاولين في الترتيب من بعد كينيا، قدنا قدهم في النقاط، mais حنايا عندنا هدف زايد. برافو، مبروك علينا. انتصار كبير، انتصار ضد يعني ضد مزرعة ديال الوقت، وكيفاش تجمعوها الدراري، وكيفاش في اخر لحظة، وكيفاش حيطوا ليهم، وكيفاش على ان 10 ديال اللاعبين من البطولة الوطنية احترفوا وخربقوا لنا ال système. mais الحمد لله كنبغي نشكروا ال capitano محمد ربيع حريمات، الدري اللي كيبين الركراكي مرة اخرى على انه هاد السيد هذا خاصو يعيط عليه، وضد شي وحدين راك عارفهم، شي جمهور ديال البيضاوه ما كتسرطوش على ان حريمات واعر، ما باغينش انا حريمات يوصل للمنتخب. par contre خلاكم شفتوا اليوم بلا ما نهضر كيفاش كيضبط الايقاع، كيفاش كيطلع يعطي les assists، كيفاش كيوقف، كيفاش كيلعب الكره بلا ما يجري، لاعب كوايري كيف فكرني زيدان، كيفاش انا اللاعب ما كيجريش بزاف غير واقف وكيعطي passes. يعني برافو عليهم. كنشكروا فريق الجيش الملكي لان 4 لاعبين، واحد ماركا بيت، واحد عطى assist، كيلعبوا في titulaire في هذه الفرقة هذه. وكيفاش ان علاش طارق السكيتوي، علاش كنقول لكم طارق السكيتوي كوايري، فاش كيكون بعد ملا كوايري وكيكون مدرب كيعرف شكون اللاعبين واعرين. برافو، لعب 4 ديال الدراري ديال les FAR مزيانه. فريق الجيش الملكي كيوقع انسجام الدراري، mais الحمد لله اليوم المنتخب الوطني بين على ان مدرب، عندنا مدرب اللي كان ضد الوقت وضد يعني التجمع هذا في اخر لحظة، وكيفاش ان جمع الدراري وخلق واحد الروح بيناتهم وخلق واحد الترابط وانسجام رغم ضيق الوقت ورغم ان بزاف دور. مدرب واقف، مدرب مزيان، مدرب عنده تكتيك عالي. كيفاش الشوط الاول لعبوا بطريقة انه هجموا في نفس الوقت، حافظ على الدفاع ديالو وجاب هدف. في الشوط الثاني عاوتاني رجع اللور، زير اللور شوية ولعب ال contre-attaque وجاب هدف. هنا باش كيبان لك الطريقة الاحترافية ديال المدرب. وانا خويا كنت كنتمنى هذا المدرب هذا يكون المساعد الاول ديال الركراكي، لانه بصراحة عنده الاضافة كبيرة. بصراحة اللعب في مستوى Champions League كما كنقولوا مع بورتو، لاعب اللي صراحة واعر. المهم اليوم الدراري داروا très bon match كما قلت لكم. كنشكروا فريق الجيش الملكي اللي قدم لنا 5 د اللاعبين باضافة مفيد راه ولدنا تا هو ولد المدرسة. وبهذه المناسبة كنقول على ان مدرسه فريق الجيش الملكي هي المدرسة الوحيدة في المغرب اللي كتعطي اللاعبين. راه كنشوفوا الرجاء والوداد راه كيشريو اي لاعب كيبان لهم كيخطفوه، وكنطلعوا على المدرسة ديالهم والو، لا تكوين والو، لا تنظيم لا والو. المهم خليونا في هذا الماتش وخلينا في المغرب، حنا فرحنا، نتيجة مزيانه. اول ماتش يعني في هذا الشان هذا. الماتش الثاني غيتلعب هنا السيمانة، 4 ديال المنتخبات في ال groupe. donc ان شاء الله غادي تكون هذا الشان هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها انتم عقلوا على الدراري، match ب match وكيوقع انسجام، match والدراري كيتطلقوا بعضياتهم كيتفاهموا، match وحنا كيوقع واحد التلاحم بين هذا الفريق هذا. وصراحة ماتش زوين تفرج فيه، صراحة ماتش واعر. الدراري داروا مستوى زوين الحمد لله. ما كانتش الرطوبة عالية، كانت 70 درجه اللي تقريبا هي 24 درجه 23 درجه، كانت الرطوبة هابطة مزيان. بداو في هذه الاجواء، يلا بدات نتاقلم على الاجواء ومزيان. الدراري حتى هما التجارب، يعني كاين شي دراري بحال ديال اللاعب مهراوي ديال مكناس اللي كان باغي يجي في فريق الملكي اول مرة كيلعب برا، يعني الدراري غيبانوا تبارك الله. واليوم ال capitaine محمد ربيع حريمات دا احسن لاعب في هذا الماتش هذا، وكنقولوها وكنعاودوا نقولوها. الركراكي خويا راك عارف انت راه ما عندك حساسية مع فريق الجيش الملكي، mais هاد اللاعبين هادو بارك اخويا راه مصلحة الجميع، مصلحة المنتخب هي في مصلحة الجميع. هاد محمد ربيع حريمات maestro ال milieu terrain، خاصو يلعب في المنتخب وخاصو يلعب ان شاء الله في هاد الكان هذه ديال 25، كاينه بلاصتو. غتقارنوا مع مرابط casseur، الا كنت تلعب اللور مزيان وكيبغي شي واحد كيلعبها كيشدها وكتلقى واحد السهولة وكما قلتوا انسيابيه، راه هو محمد ربيع حريمات. تحية للدراري، برافو عليكم، درتو très bon match، وحنا نسيبورتيكم ان شاء الله حتى ديو هذا الشان هذا ويدخل تا هو الخزينة ويولي تا اللقب يدخل المغرب. تحياتي.